ده توينز قطعتين ب 120 جنيه ب 250 جنيه حلو قوي. بصوا استاند كامل كل ده النهارده ب 120 جنيه، قطعتين بالشميك كل ده ب 120 جنيه، على 120 جنيه ابيض ثابت، على 120 جنيه 20 جنيه الوانه كلها متاحه جامد قوي النهارده ب 120 جنيه، على 120 جنيه ب 120 جنيه حلو قوي الوانه كلها متاحه، ده شيفون كده ده النهارده معانا على 120 جنيه، النهارده ب 220 جنيه ملحف الملحف يا جماعه ب 120 جنيه معانا، على 220 جنيه، 220 جنيه بالوانه من ورا على 120 جنيه، ده معانا على 220 جنيه، ده النهارده ب 120 جنيه وبس، ده توينز قطعتين على 120 جنيه، 120 جنيه 220 جنيه شغل اللوكس، ده شيرت برده على 120 جنيه، 220 جنيه تاني وجماله ب 120 جنيه الوانه دي طباعه اهو زي ما انت شايفين، على 120 جنيه برضه ب 120 جنيه، تونك طول ب 150 جنيه، ده معانا على 120 جنيه، شرط ب 120 جنيه كله ب 120 النهارده، النهارده معانا على 150 جنيه برضه قطعتين على 120، ده قطعه 20 جنيه رزق الحبايب، ده النهارده ب 150 جنيه، اندر شيرت ب 120 جنيه النهارده على 120 جنيه يا جماعه، رزق الحبايب 250 جنيه قطعتين، 250 جنيه بيزك بالجوردن، ده النهارده ب 120 جنيه، ب 120 جنيه 250 جنيه، الجاردمر على 120 جنيه وكل ده رؤي 220 جنيه، ايزر بالشميز ب 120 جنيه، على 150 جنيه بكل الوان النهارده يا بلاش، قطعتين على 120 جنيه، 2 سلوبيتا ب 150 جنيه، 220 جنيه، ستان ادوار ب 120 جنيه، 120 تمام وين؟ على 220 على 120 جنيه، خدنا اسعار كل ده لوكس ده ب 220 جنيه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد، تصفيات يا جماعه اولاد شكري، النهارده وحدنا الاسعار البضاعه ببلاش النهارده بكام؟ ب 120 جنيه ده توينز يا جماعه، خلي الشكلين قدامي قادين يا محمود، ايوه كده تسلم ايدك، ده توينز قطعتين ب 120 جنيه بكل الوانه، على 120 يا جماعه، حاجه سكوب قمر بكوينات زي ما انتم شايفين، وده بيبقى مقاس واحد الواي لابس 85 تمام، تسلم ايدك. معانا ايه تاني يا احمد؟ معانا توينز اهو، ده ايه الجمال ده؟ ده توينز برضه يا جماعه على كام؟ 120 كل ده النهارده ب 120 جنيه، قطعتين بالشميز، الحاجات دي كانت فوق ال 200، النهارده جايه معانا على 120 جنيه بالوانها، انا جايبه لكم لونين من كل موديل بس معانا الوان لكل حاجه تمام. وده اسكوبا يا جماعه، ده اسكوبا، بصوا اسكوبا تحفه، خلي وشهم الاثنين ليا كده، ده كله اسكوبا يا جماعه على 120 جنيه تمام، قطعتين ب 120 جنيه، تسلم ايدك. معانا توينز برضو زي كده ب 120 جنيه حلو قوي، ده كله سكوبا يمشي معاكم صيفي وشتوي، على 120 جنيه بالوانه، تسلم ايديك، احنا شفنا ده ده ب 120 برضو شفناه تمام، تسلم ايديك. ورينا يا احمد اللي معاك، بصوا ده برضو توينز قطعتين، الشميز بيبقى ثابت ابيض، ارفع لنا معلش ايدك لفوق، كل ده النهارده معانا على 120 جنيه قطعتين يا جماعه، تسلم ايديك تمام. ده قطعتين برضو كابتشو كده كابتشو من ورا، حلو جدا جدا وتطريز، ده قطعتين برضو يا جماعه باندر شيرت، معلش خليهم بعيد عن بعض يا محمود ودورهم لي كده، بصوا كل ده قطعتين، ادينا ظهره قطعتين يا جماعه تطريز من ورا على 120 جنيه، تسلم ايدك تمام. ده برضو توينز قطعتين، ده يعتبر الشميس كده وتحته اندر شيرت اهو يا جماعه، وده توينز قطعتين على 120 جنيه تمام، في حاجه زي كده برده، ده شميس باندر شيرت برده، بصوا اندر شيرت من باين اهو طباعه، انا بس عايزه اوريه لكم معلش يا محمود، ايوه تمام، ده طباعه من هنا برده اهو يا جماعه على 120 جنيه بس يبان معانا تمام، كل ده قطعتين على 120 جنيه يا جماعه الالوان، تسلم ايديك، انا بديكم لونين بس كل ستاند بالوانه، ده برده قطعتين، ده باندر شيرت برده على 120 جنيه حلو جدا، ده برده تسلم ايدك، حاجه زي كده برده، ده حلو قوي ده برده، ده برده ب 120 حلو جدا، تحته برده بادي طباعه اهو زي ما انتم شايفين، وكل ده قطعتين على 120 جنيه تمام، 120 جنيه ده برده قطعتين، عايز اقول لك ده قمر قوي قوي من تحت، واخد زي مناديل كده سبعات، وهو اصلا شيفون مجزع وتحته اندر شيرت ب 120 جنيه، حاجه زي كده برده، ده برده قطعتين فيست كده تمام، استقط كده وكل ده النهارده ب 120 جنيه، متاح برضه الوان، تسلم ايديك. اللي جاي ده يمشي سوارهات ويمشي خروج، شكله تحفه، والشميز متطعم بحته زي من هنا قطيفه، هاي ويست برضه زي ما انتم شايفين، ده ايه؟ ده تول يا جماعه، عامل زي الاورجانزا كده، وده برضه قطعتين على 120، ده قطعه واحده صح؟ ده توينز قطعه واحده تمام، كل ده توينز قطعه واحده ب 120 جنيه تمام، ده توينز قطعتين بس حلو قوي، بصوا ده بادي برده من نفس الطبعه بنفس اللون، بصوا كل استك ويست، كل حاجه بتبقى طبعه بلونها تمام، حلو قوي تحفه، ده شيفون بابل تقيل يا جماعه، وكل ده قطعتين باندر شيرت ب 120 جنيه تمام، التشكيل حلو قوي النهارده، كل ده قطعتين على 120 جنيه، فيست من فوق كده يا جماعه وتحته شميس كم ب 120 جنيه
تسلم ايديك. حاجه زي كده برضه. بصوا برضه حلو قوي. ده بليزر يا جماعه بشميز ب 120 جنيه. يا بلاش والله العظيم بجد. انا بس عايزه افك لكم الحزام ده تشوفوه عشان يبان معانا. تسلم ايديك. حلو قوي. ده بليزر اهو يا جماعه. بليزر بالشميز ب 120 جنيه. تسلم ايدك. تمام. معانا ايه تاني يا حماده؟ يا احمد بصوا حلو قوي ده. ده برضه قطعتين يا جماعه. عايزه اقول لكم ان هو يتفتح جاكيت اصلا بكابتشو من ورا. وده برضه قطعتين زي ما انتم شايفين. اعدل لنا بس دي. خدوا سكرينات بقى يا جماعه. كل ده قطعتين على 120 جنيه. طباعه وش وظهر على 120 جنيه. تسلم ايدك. زي كده برضه نظام هاي ويست. دي بلوزات هاي ويست. حلو قوي. أستي. في القارو اللي زي كده وفي النقاشات زي كده. وسواء قارو او نقاشات بالوانها على 120 جنيه. تمام. في الطويله بتاعتها برضه استك طويله على 120 جنيه النهارده. النهارده بنضحي بنصفي. وحدنا اسعار كل ده لوكس. ده رويال يا جماعه على 120. اللي جايه دي ستان. ستان يا جماعه طويله بدوار. ستان ادوار. بصوا دي تفتح منها الوان. تونيك ستان ادوار ب 120 جنيه. تسلم ايدك. الوانه كلها متاحه. اي موديل بتشوفوه كل الوانه موجوده يا جماعه. ده برضو الطويل وله حماله زي اوف شولدر بس هي ماسكه فيه كده. بصوا بتبقى شكلها حلو جدا في اللبس كده. وده النهارده برضو معانا على 120 جنيه. تسلم ايديك. في حاجه مثلا زي كده برضو في نزله صغيره. انا عايزه اقول تمشي معانا فستان بناتشي صغير يمشي معانا للمحيرات. بصوا كده معانا. افردها معلش الاثنين بعيد عن بعض كده يا محمود. كل ده النهارده معانا على 120 جنيه. يمشي فستان او ميني او تونيك محيرات. وكل ده ب 120 جنيه. خامات رويال. وده حلو قوي. ده اللي هو الملحف يا جماعه ب 120 جنيه. هو متضايق من ورا. هو حجمه مش صغير. لا هي حجم كبير بس عشان ايه هو ملحف بس كده فمتضيق يعني. هو مربوط متضيق بس. هو يلبس ايه كله 75 80 صح كده. يجيب 80 ولا ما يجيبش؟ يجيب 75 80. معظم الموديلات من 75 ل 85. استنى ما خدتش سكرين يا احمد معلش. كل ده معانا النهارده قلنا ب 120 جنيه. سكرين على اي موديل اللي انتوا عايزينه. عايز زي كده برضه نظام فيست بالليسي. ده ده الشيفون يا جماعه بالليسي تحفه. وتحتها اندر شيرت كمان. هي مبطنه. صح مبطنه. اللون ده حلو قوي. تمام. ودي برضه كام ارفع لنا معلش. كل ده النهارده معانا على 120 جنيه. شيفون مبطن مقلم. تسلم ايدك. اللي جاي ده كان ترند قوي. فكره الادوار بتاعه الكم دي كانت ترندي قوي يا جماعه. كل ده النهارده ب 120 جنيه وبس. شغل لوكس ببلاش. تسلم ايدك. قول لي اللي جاي ده ب 120. دي جميله قوي. ب 120؟ ب 120. طب والله العظيم تحفه. ده النهارده ب 120 جنيه. يا بلاش يا بلاش. واللون ده تحفه. كل ده النهارده على 120 جنيه يا جماعه. رزق الحبايب. 120 جنيه. ده كان ب 200 وكسور. ب 120. كتان حلو قوي. الكتان وجماله ب 120 جنيه. الوانه كلها موجوده. اي موديل موجود منه الوان. وكل ده النهارده ب 120 جنيه كتان. حاجه زي كده برضو نظام بص بص اوفر سايز. بصوا معاكم كل ده ب 120 جنيه. بصوا بالوانها يا جماعه. بصوا كل ده النهارده. بصوا كده خدوا سكرينات. كل ده النهارده على 120 جنيه. يا بلاش. تسلم ايدك. اللي معانا دي حلوه قوي قوي. واخده من هنا برضو شغل تحفه. كل ده النهارده معانا على 120 جنيه. رزق الحبايب. الوان كتير يا جماعه. كل موديل بالوانه بس عشان وقت الفيديو. تمام. كده برضو نظام لف كامل. ده ملحف بس قطعه واحده. والنقشه بتختلف في الحته بتاعه التلحيفه دي بس الابيض ثابت كذا تشجيره. والسلسله بتاعتها بصوا حاجه محترمه. بصوا الاكسسوارات قد ايه يا جماعه تحفه. كل ده النهارده ب 120 جنيه. الشميزات دي كانت ترند قوي. النهارده ب 120 جنيه بالوانها يا جماعه. واللون اللي ورا ده جديد اللي هو الكيوي ده. كل ده النهارده ب 120 جنيه تحفه. تسلم ايدك. تمام. معانا ايه تاني يا محمود؟ حاجه زي كده. بصوا ده برضو النهارده ب 120 استك من فوق كده. بصوا الاكسسوارات عامله ازاي لان الشغل ده كله لوكس. ثواني يا محمود. بصوا الاكسسوارات كل ده النهارده معانا على 120 جنيه. الوانها كلها متاحه. اي موديل يا جماعه مش قطع يعني اللي انتم شايفينه ده. بصوا استاند كامل كميات والوان زي ما انتم شايفين ما بيبقاش قطع. تمام. ده حلو قوي. ده برضو ب 120 جنيه. تونك طويل واخد كلوش من هنا والكم من هنا بالليسي. وكل ده النهارده ب 120 جنيه. تسلم ايديك. عايز زي كده برضه. ايه الجمال ده؟ ده تونيك طويل برضه يا جماعه. القطعه اللي فوق دي قماشتها حلوه قوي قوي. ومن تحت رويال عامل زي ما يكون تحته شميس كده. وكل ده النهارده معانا على 120 جنيه. تمام. النهارده وحدنا الاسعار كله ب 120 النهارده. تسلم ايديك. حلو قوي. ده مضلع على 120. تمام. زي كده برضه. ده واخد قصر من هنا بس عشان يبان بس معانا. واخد قصر من هنا شكلها شيك قوي. كل ده النهارده ب 120 جنيه. تمام. هات لنا يا احمد كده. بصوا
انا عاجبني قوي كل التفاصيل بالاكسسوارات بالسلسله الدورين دي، حاجه قمر على 120 جنيه وكل ده رويال. التلبيس كله من من 75 ل 80، وفي حاجات تلبس 85. تمام. ده للامانه. تمام. بصوا كده معانا كل ده برضو. دي تحفه، دي حلو قوي، الريب بتاعها حلو جدا، وقصتها جايه من هنا موجود منها كذا رسم. وكل ده النهارده معانا على 120 جنيه يا جماعه. تسلم ايدك. في منها الهاي ويست اللي زي كده بنقشات على 120 جنيه، تسلم ايديك، في نقشات منها كتير كده. خلصنا البلوزات، هنكمل معاكم برضو الدريسات، بس وحدوا الله وصلوا على النبي ولايك للفيديو ده. هنيجي بقى للدريسات، وحدنا الاسعار برضو بكام يا محمود؟ 220 جنيه ده النهارده ب 220 جنيه شغل اللوكس يا جماعه، بالوانه، كل موديل بالوانه. بص الشغل كل ده النهارده معانا على 220 جنيه، الوانه كلها متاحه، مش اللونين دول بس يا جماعه، كله على 220. تسلم ايدك. معاك ايه يا احمد؟ بص اللي جاي ده برضو على 220 جنيه، ده اللي هو اللف الملحف كده على 220 جنيه، الوانه كلها متاحه برضو على 220 جنيه. تسلم ايديك. اللون الكيوي ده تحفه. بص دبل كلوش يا جماعه على 220 جنيه النهارده يا بلاش. انا عايز اقول كل موديل اكسسواره مختلف عن التاني. تمام. كل ده النهارده معانا على 220 جنيه، الوانه كلها موجوده. بصوا الجمال، بصوا الجمال والشياكه يا جماعه. استنى لنا كل ده النهارده معانا على كام؟ على 220 جنيه. حلو قوي. كل ده ب 220 رزق الحبايب، كل ده ب 220 بالوانه يا جماعه. الحقوا العروض لان ده للعرايس حلو قوي. ده كله شغل اللوكس ابو 300 و400 النهارده ب 220 جنيه. بصوا هنا واخد لكم برده سلسله الوانه، الوان حلوه قوي. تسلم ايديك. كل ده النهارده على 220. تمام. معانا الملحف ده برده، كل ده النهارده ب 220 جنيه، ملحف مقلم. النهارده وحدنا الاسعار بالوانه على 220 جنيه. تسلم ايديك. بصوا كده برضو، بصوا يا جماعه من فوق تحفه. كل ده النهارده معانا على 220 جنيه بالوانه، مش اللونين دول بس يا جماعه، في التشكيل الوان كتير. تمام. تسلم ايديك. بص اللي جاي ده، ايه الجمال ده؟ قرب لي بس شويه كده يا احمد. كل ده النهارده معانا على 220 جنيه، الوانه كلها متاحه، هتاخدوه بالوانه على 220. رزق العرايس يا جماعه، الاشكال حلوه قوي، والالوان الصيفي دي حلوه جدا يا جماعه. بصوا الكلوش برده، كل ده النهارده معانا على 220 جنيه، الوانه كلها جديده. مدي للكتان شويه ده، صح؟ مدي كتان، افرد لي اللونين بس بعيد عن بعض كده بعد اذنك. كل ده النهارده معانا على 220 جنيه. تسلم ايديك. ورينا اللي معاك برده. كل ده كلوش على 220 جنيه بالوانه، الزهري بتاعه تحفه، حلو قوي. كل ده النهارده يا جماعه، بصوا كده الكلوش بتاعه على 220 جنيه. اي درس النهارده شغله لوكس زي ما انتم شايفين. ازيك يا حبيبتي؟ بص الدرس ده برده قمر يا جماعه، ايه الجمال ده؟ لا ده جايب سبعه من هنا تحفه، كل ده ب 220 جنيه. اللون الثاني الشياكه، كل ده ب 220 جنيه النهارده يا جماعه. الشغل كله لوكس، رزق اللي يلحق على 220. بصوا ده من الطويل يمشي درس القصيرين، ومن طويل للطوال، وده النهارده برده على 220، الوانه كلها متاحه. ده شيفون كده على 220 جنيه. تسلم ايديك. واللي جاي ده برده حلو قوي، ده برده ب 220 جنيه، اللون الثاني تحفه. كل ده ب 220 جنيه، يمشي دريس ويتفتح يبقى جاردن. تمام. تسلم ايدك. ورينا اللي جاي ده، ده فيسكوز ده ولا ايه؟ لا تحفه، ده شيفون بابل يا جماعه، وده برده النهارده ب 220 جنيه، كل درجات الوانه متاحه على 220 جنيه. تسلم ايدك. تمام. بصوا برده كده، الخامه دي ايه؟ ده سكوبا، دي سكوبا الكم اللي هو السعودي يا جماعه، ودي النهارده برده على 220 جنيه. عايز اقول السكوبا يمشي معاكم صيفي وشتوي ب 220 جنيه النهارده. تسلم ايديك. معانا الملحف الساده الكلوش ب 220 جنيه، برده الوانه كلها متاحه. ملحف من ورا، بصوا كده برضو كل المقاسات. في الدريسات تجيب 80، وفي حاجات تجيب 85. صح كده؟ بصوا ده ملحف زي ما انتم شايفين، حلو قوي، يجيب معاكم 80 85 برضو يا جماعه. وكل ده النهارده ب 220 جنيه. تسلم ايدك. بص اللي جاي ده برضو، الاكسسوارات تحفه، عجباني قوي يا جماعه. بصوا مهتمين بكل تفصيله ازاي. كل ده معانا النهارده على 220 جنيه، الوانه كلها موجوده على 220. تمام. معانا ايه يا احمد؟ ده ملحف برضو على 220 جنيه النهارده. عايز اقول بقى ده نقشاته كتير، مش الوان، نقشات بالوان على 220. تمام. تسلم ايديك. عشان كده برضو ده برضو ب 220 جنيه يا جماعه. بصوا تمام، حلو قوي. ده بلسيه عريض من فوق، ده ب 220 جنيه، الوانه برضو متاحه. دول لونين مختلفين بس قريبين من بعض شويه. بصوا كل ده برضو على 220. الخامه دي رويال ولا رويال؟ رويال تقيل يا جماعه، على 220، الوانه برده كلها متاحه ب 220 جنيه رويال. تسلم ايدك. في حاجه زي كده نيجي بقى للقطع، بس عايزين نبدا المني الاول ونسيب القطعتين للاخر عشان معانا القطعتين عامل عليهم عرض حلو جدا. ما تبخلوش علينا بلايك وشير ودعوه حلوه في التعليقات.
المنيهات بقى هتعملها لنا النهارده بكام؟ ب150. اي ميني ب 150 جنيه. الحاجات دي كانت فوق الميتينات. النهارده معانا اي ميني ب 150 جنيه، ده سكوبا يا جماعه، كل ده النهارده ب 150 برضو. ده اخر لونين، مفيش غير الالوان دي يا جماعه، لان الباقي كله الوان. ده منيهات برضو منقوشه على 150. بصوا بنقشات على 150. دي قطعتين ولا قطعه؟ قطعتين. خلي وشهم ليا معلش. ده ميني قطعتين سلوبيتا ب 150 جنيه بالوانه. تسلم ايدك، تمام، حلو قوي. عايز اقول لك الحته اللي جايه دي رهيبه، والكافيه اللي وراها تحفه تحفه. ايوه افردهم لي بعيد عن بعض معلش كده يا احمد. بصوا دي النهارده ب 150، افرد لي الحتتين بعيد عن بعض. بصوا الجمال ده، كل ده النهارده معانا على 150 جنيه، ينفع مناسبات تحفه ب 150. تسلم ايدك، تمام. زي كده نظام ميني بليسيه. ده ميني بليسيه برضو برضه عامل 150. 150 في الوان ولا مفيش؟ لا اخر لون. اخر لون برضو معانا، تمام. زي كده برضو متاح منها الوان. دي بالوانها برضو شجره. تمام، حلو قوي. ارفعها لنا كده، كل ده النهارده ب 150 جنيه. اي ميني، تمام، تسلم ايدك. بص الاسكوبا القمر ده برضو حلو قوي، الكم بومبيه، تمام. كل ده النهارده معانا على 150 جنيه بكل الوان وسكوبا، تمام، تسلم ايدك. هنيجي بقى للحاجات القطعتين يا جماعه، بس عايزه اقول لكم ده شغل لوكس، عارفين اللي هو فاخر من الاخر، حاجه كده محترمه شيك حلوه جدا جدا. وعايزه اقول لكم ان هو كل سكوبا يجيب معانا 85 90. ده انا عارفه مقاسه، حلو قوي. عامل كام معانا؟ 250. 250 جنيه. الجاردن مع البيزك بيتغير لونه، خلي وشه ليه عدل معلش يا احمد. كل ده النهارده معانا قطعتين على 150 جنيه سكوبا، صيفي وشتوي شغال، تمام. زي كده برضه ده قطعتين برضه، ده العرباوي بس البيزك بتاعه رسمه يا جماعه ومقلم رب، ده رب مضلع، حلو قوي. كم معانا ده النهارده؟ 250 بس. كل النهارده معانا كل ده ب 250 جنيه قطعتين، تسلم ايدك. بص برضه ده قطعتين برضه على 250 جنيه بزك بالجاردن بتاعه. البزجات كلها سكوبا يعني تقيله محمله ما تشفش ولا تلزق على الجسم، تسلم ايديك. على 250 ده بجاكيت كتان، حلو قوي قوي ده. حلو جدا ده، ده بحته قصيره هيوست كده كتان بالوانه برضه. على كام؟ 250. عايز اقول لكم كل ده ب 250، كان اسعاره اعلى من كده بكتير. على 250 جنيه النهارده كتان، تمام. دي برضو قطعتين على 250 جنيه، حلو قوي، تسلم ايديك. برضو دي قط والبيزك بتاعها كم على 250، تمام يا احمد. عايز كده حاجه زي كده برضو. ده قطعه واحده بس نازل ب 250. ليه بقى؟ الخامة عاليه، الخامة حلوه قوي قوي ومبطنه تحفه. كل ده ب 250 جنيه بكل درجات الوانه. تعبتك معايا، تعبتك معايا يا احمد، وشكرا جدا. النهارده كنا عند مين؟ عند حمدي شكري يا جماعه، اولاد شكري، تمام. العنوان بالتفصيل هينزل لكم الصور حالا، من اول شارع الجي، من اول شارع، من اول الجراج لحد ما توصل لحد هنا. وهسيب لكم لينك التليجرام في اول تعليق وارقام للتواصل. بحبكم في الله، واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. هنيجي بقى للعنوان وازاي نوصل. احنا دلوقتي موجودين في قلب ميدان العتبه، وده الجراج وده سنترال العتبه. هنوصل ازاي اصلا؟ هنركب مترو من اي مكان وننزل محطه مترو العتبه. اول ما ننزل محطه المترو هنخرج على طول، هنلاقي ده الشارع اللي بنخرج منه من محطه مترو العتبه. اول ما هنخرج ان شاء الله هتلاقوا الجراج على السنترال كده على الشمال، والجراج على اليمين زي ما انتم شايفين. هندي ظهرنا طبعا للجراج والسنترال، هنلاقي في وشنا على طول ده فندق الاندلس. انا بديكم علامات مميزه عشان ما تسالوش حد خالص وانتم رايحين ان شاء الله. ده فندق الاندلس. هنمشي على طول لحد العمارتين اللي داخلين على بعض قدامكم دول، اللي على اولها العربي سليمان. انا همشي معاكم برضو، بس اعذرونا بقى الشارع كان زحمه جدا. احنا كده في قلب الرويعي، هنكمل ونفضل ماشيين زي ما انتم شايفين كده، لا هنحوت يمين ولا شمال لحد ما يقابلنا اول تقاطع. الشارع ده بقى هتلاقوا فيه كاجوال كتير، الشارع اللي احنا فيه ده فيه طرح، فيه شنط، فيه كمان فروشات، شنط مستورده باسعار حلوه جدا جدا، خامات عاليه، وفيه كمان بتبقى شنط شعبي. معانا كمان شغل الكاجوال وانتم ماشيين، كل دي فرش موجوده زي ما انتم شايفين كده. هنفضل مكملين وهنمشي لحد ما ندخل الرويعي مع بعض كده. بصوا لا هنحوت يمين ولا شمال، بصوا ملابس بيتي، شنط، شوزات، ملابس كاجوال، كل اللي انتوا عايزينه هتلاقوه ان شاء الله وانتوا ماشيين كده. اول ما يقابلنا اول تقاطع زي ما انتوا شايفين كده هنحط بس يمين علشان نوصل معاكم. بصوا اول ما حودنا يمين كده، بصوا هنفضل مكملين، معلش هي حته صغيره بس المكان زحمه جدا. هنفضل مكملين وهنمشي. بصوا اعذروني على التصوير النهارده، كان المكان زحمه جدا، لحد ما نوصل عند محمود يحيى رشدان. احنا على طول بنخش الممر اللي جنبه اللي هو ممر الزهور. هنكمل مع بعض زي ما انتم شايفين، وهندخل الممر ده اللي هو ممر الزهور زي ما قلت لكم.
بصوا هنا كمان هوريكم مكتب يا مسهل بتاع الشنط اللي انا بصور منه على طول، شنط حلوه واسعاره حلوه جدا، جمله وقطعي سعر واحد. هنكمل ونمشي، الممر ده اسمه ممر الزهور عشان فيه كافيتيريا الزهور، وهوريكم كمان مدخل العماره بتاع مكتب يا مسهل بتاع الشنط، ومكتب كمان حماده ابو العز بتاع اللانجري. بصوا اهي العماره دي، مكتب يا مسهل ومكتب ابو العز بتوع اللانجري في العماره دي في الدور الاول علوي. هنكمل ونمشي على طول، انا حبيت بس انوه كده عن المكان عشان اللي حابب يعرفه برضه. هنكمل زي ما انتم شايفين وهنمشي، هنلاقي على طول اول ما تطلعوا من الممر ده في وشكم على طول مكتب مكه بتاع الكاجوال، مش هتحتاجوا تلفوا كتير ولا تمشوا. اول ما هنوصل كده عند مكتب مكه اعتبروا نفسكم قربتوا توصلوا، احنا هنمشي على طول شمال، هنقابلنا على طول انطونيو مجره على ايدنا اليمين، وهنكمل نمشي في الاخر لحد عماره الدكتور، مشهوره ومعروفه جدا في شارع العسيلي زي ما انتم شايفين. دي برضو شركه اليسر للمعادن. هنكمل ونفضل ماشيين على طول لا نحو يمين ولا شمال، هيقابلنا كمان محل السلام. انا بحاول اديكم علامات مميزه طول ما احنا ماشيين، مش هتسالوا اي حد خالص كمان زي ما انتم شايفين كده. هنكمل ونمشي على طول، ودي برضو شركه الحرمين بتاع ورق حائط وحاجات زي كده. هنكمل ونفضل ماشيين زي ما انتم شايفين، مش هنحو يمين ولا شمال لحد ما نوصل عند عماره الدكتور. هوصلكم برضو للمكتب من غير ما تسالوا اي حد ان شاء الله. بص هيقابلنا برضو، ودي لمسات للديكور. هنخش الباب اللي بعدها على طول اللي على اول يافطه بتاعت حمدي شكري، دي اليافطه بتاعتهم كمان موجوده تحت. هندخل مع بعض ونطلع للدور الاول علوي زي ما انتم شايفين. برضو ده مكتب اسيا اللي هعمل لكم عليه زوم، ده مكتب اسيا ده بتاع البيت، بنعمل منه عروض حلوه جدا واسعاره بجد جمله الجمله، بتلاقوا عنده تصفيات حلوه جدا اليومين دول كمان. هنطلع مع بعض كده للدور الاول علوي زي ما انتم شايفين. احنا كده كنا وصلنا خلاص عند مكتب اولاد شكري اللي عملنا منه الجوله النهارده. كل شغلهم سواء صيفي او شتوي بيبقى شغل لوكسيات وسط البلد، يعني لا شغل شعبي ولا نص لوكس، ولا تلاقوا فيه كمان دفوهات زي بقيه المكاتب اللي بتلاقوا فيها ساعات دفوهات او شغل شعبي، لا حاجته بجد خامات وماتيريال واسعار حلوه جدا جدا. لينك التليجرام هسيب لكم اول تعليق، وسايبه لكم رقم للتواصل، ما تنسونيش بقى في لايك وشير، واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله.